مسلسل كيروج للزنا، تيروج لزنا المحارم، كيهدم الاسرة، كيهدم المجتمع. قلة الحياة في الكلام، قلة الحياة في اللباس، قلة الحياة في الحركات، قلة الحياة في محاربة التقاليد الاصيلة في المجتمع المغربي. كيمر في قناة رسمية. انا ما عنديش مشكل في هادشي كامل، حنا تاني نبقاو تابعينكم خلق الله، تاني غنبقاو تابعينكم. ها هما تيديروا المسلسلات، ولكن نتوما اللي كتطلعوهم يا خلق الله، يا خلق الله. 3 المليون مشاهده للمسلسل كل حلقة. ها بغيت حياتك، يعني انا حياتي ما كايناش، انا بغيت حياتك ندمرها لك، بغيت ندمر لك الزوجة ديالك، بغيت ندمر لك ولادك، بغيت ندمر لك حياتك، ندمر لك العمل ديالك، الاسرة من الاعماق ديالها بغيت ندمرها. وشكون كيتابعوا؟ الوليد، العائلات والعيالات. يعني نتوما خلق الله شنو موقعكم من الاعراب؟ ها هما تيديروا المسلسل، نتوما علاش تجريو موراهم؟ علاش تجريو موراهم؟ علاش تقلبوا على اي حاجة فيها المسخ وكتكبروها وتتشجعوها وتجيو تباكاو علينا؟ الامة ضاعت بكم، ضاعت الامة وفيكم سماعون لهم. نتوما يا خلق الله اللي كتبعوا هذا المسلسل هذا، وانتم اللي تتشجعوا، وانتم اللي كتقولوا نديروا اكثر منه. احنا حيحنا في مسلسل المكتوب ورجعتوا وتفرجتوا فيه وكملتوا الحلقات اللي فيه. اذا المشكل كاين عندكم نتوما يا خلق الله اللي كتبعوا هذا الشيء هذا. نتوما بايديكم، لا بايديهم، بايديكم هذه الفتنة تنتشر اللي كتشكاو منها. اذا مع من غنهضروا؟ غنهضروا معكم نتوما، ما نهضروش مع اللي كيصاوبوا هذا الشيء هذا. اللي كيصاوبوا هذا الشيء هذا واللي عندهم الشر ماضيين فيه، ولكن اجي نتكلموا على الناس اللي هما يمارس عليهم هذا الشيء وكيستنكروا وتيمشيو يتفرجوا. ما هذا النفاق العملي الذي تعيشونه؟ ما هذه الازدواجيه في المعايير؟ الى متى؟ الى متى تشتكون من الشيء وتاتونه؟ هذا هو افضل تعريف للنفاق. اكبر تعريف النفاق هو هذا، تشتكي من الامر وتاتيه. آر عليك اذا فعلت عظيم، ونراك تصلح بالرشاد عقولنا وانت ابدا من الرشاد عظيم، تنهى عن فعل وتاتي ضده. آر عليك اذا فعلت عظيم. تالين ها هو مسلسل يعرض كغيره من البرامج والمسلسلات، ولكن اخويا مركزين على الفسق، مركزين على الفجور. هما يا كيقلدوا كل ثقافة périmée، كل فيلم périmé، كل قصة périmée كيجيو ينقلوها عندنا لافساد المجتمعات وزنا المحارم، والاب يطيح مع بنته، والبنت تطيح مع خالها، والخال يطيح مع عمو، والمراة طايحة مع ولد خالتها وولد اختها، والمراة مجوجه طايحة مع ولدها. هادشي دابا تيدخلوا لينا في المسلسلات، ولكن نتوما علاش تشوفوه؟ علاش تشوفوه؟ إذا حتى ترجعوا إلى دينكم، حتى تعودوا إلى رشدكم، وهذا يسلط عليكم بذنوبكم لا بذنوب غيركم. هذا هو الكين وهذا هو الواقع. متى تتوبون؟ متى تستيقظون؟ والله ما أدري، ما أدري. غادين مسيوقين حتى تأتي الساعة، والساعة أدهى وأمر. والله المستعان. هادشي اللي غادي نقول، الله المستعان.